سلام مسيو، اليوم باش نحكيو على الشاب بشير. اي نعم، الشاب بشير اللي غنى ال refrain اللي التوانسة الكل حفظته، واللي للاسف زاد غنى يا فرنسا ويا فرنسا عطوني فيزا و passeport. معناه هو تونسي يغني على فرنسا في فينيز. باب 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 ها والعوالم. السلام عليكم خويا، برسميتك عمل لي تصوير، عمل لي طاف. اول مرة في حياتي باش نتصور مع ال tour Eiffel. قلت ال tour Eiffel تمثال الحرية برا. ظهر tattoo tattoo tattoo، خذ لي التاتو، خذ لي التاتو. والشاب بشير غنى زاده ماني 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 ما عنديش زهر، قالت لي براني ورحل من هالبر. لا لا يا بشير، لا، هي ما قالتلكش امشي على خاطر ما عندكش زهر، هي قالتلك امشي على خاطر ما عندكش ذوق في اللبسه. ورحل من هالبر، ورحل من هالبر. شفت هالشميز اللي لابسها ولا ما شفتهاش؟ ليه؟ على خاطر الموتيفات اللي فيها نتاع بابي كادورا ومش نتاع سوريا. وحتى في غنيته الاخرى مع ايناس هو يغني بالعربي هزين وهيدلاني عمري هيدلاني، والطفله بالفرنسي Je veux mon mariage à la Bollywood, une demande au sommet d'Hollywood. ومكتوب في مريولو نيويورك لندن باريس. يا مو هذا الكل normal، اللي مش normal في الكليب الشطحه نتاع الشاب بشير. هزين وهيدلاني عمري مدبر راسي، وهزين هيدلاني عمري هيدلاني. توا فهمتها الحكاية كل، ظرنتها منك انت يا شاب بشير. السياحة طاحت في تونس هاي، والدليل هو في الاوتيل فرغ الاوتيل ما عاد فما حد. عمري هيدلاني هزين وهيدلاني عمري مدبر راسي. Franchement خويا ما نكذبش عليك، انا ça fait 6 ans ما هبطتش لتونس. Après je viens نمشي l'hôtel avec la famille، اش نلقى ايه عزيز في قافة تمشيش حفيانه، اش نلقى خويا certains moments ندخل نلقى شاب بشير بشير comment vous appelez là كيك على ال piscine يعمل هكا. خويا انا ضرب لي خالتي على عيناه، هزيتها deux hôpitaux في l'urgence. ايه ميليسا، ايه ميليسا في قافة حط لك 5 ولاخ. ايه خويا certains moments قعدت ناكل petit déj تاعي هنا، حطيت تليفوني سامسونج 7 S Plus ايفون، حطيته خويا je trouve pas، je trouve pas، c'est pas admissible. تلفت الراجل بجنبي قلت له بشير خويا le téléphone، قال لي حمامه طارت. اه mon frère، mon frère، mon frère. وبشير عنده كليب ما تحسوش كليب، تحسوا ضاع في الثنية. وين؟ واه بشير يا ودي خلطت يا باهي، يزرب ازرب. يا شبيك تلوم شنو يا شبيني يا بشير، نستناو فيك يموك بس روحك شوية حتى انت. يا شبيك تلوم ايه يموكي ما تعرفش انت، اقف وقف الكرهبه واسال اي واحد تلقاه في الثنية. لا يدير مزيايا لا واحد لا. اش قالوا لك بالضبط؟ برانية وجابك ليا يا باهي باهي يمشي. يا ثنية مكثرة حصحاسك ما. يا ودي شو مدخل الحصحاس يا اخي، ماكش بكتفوكات انت اعرفها اللغة هذيا بشرى، راني نعرفها معناها من غير ما انت ظاهر ما تحبش تجي. هيا نستو. كنتوا معنا في السلام مسيو، نتقابلوا في الحلقة القادمة من كلام الناس.